خطورة الموضوع. يعني ممكن يكون هو بيتفرج شايف انه لا ده وحش، ده قرف، بس بتفرج. طب يعني ما انت مع الوقت لو فضلت مكمل ما هتبقى زيهم. احنا اللي ساعدناهم، يعني الناس اللي عملت لهم فولو او الفولورز بتوعهم هم اللي ساعدوهم ان هم يوصلوا للمرحلة دي، وهم اللي ساعدوهم للانحطاط ده. فاحنا لازم نوقف كله، يعني ما يبقاش حد بيقوم بدوره. وزارة الداخلية قامت بدورها، البلوجرز خدت عقابها. يعني في العقاب كده، يعني اللي هو هم اللي خدوا العقاب او وقع عليهم. انت بقى يعني انت ربنا سترها معاك وما حصلكش حاجه، يبقى لازم تعمل وقفه مع نفسك. لازم الناس دي تعمل لها بلوك، مش على قد الانفولو بس. يعني ده درس جاي لك علشان تعمل وقفه مع نفسك. فبجد انا النهارده طالعه عشان اتكلم في الموضوع ده. دي رساله موجهه للناس اللي بتعمل فولو لاي حاجه هابطه، حاجه هابطه، حاجه منحطه، حاجه فيها عري، حاجه فيها صور بذيئه، كلمات ما يصحش اصلا انها تتقال. يعني ده تحرش لفظي. انا مش متخيله يعني ايه واحد قايم كده دور ويقول حاجات، ما يعني مش فاهمه بجد ده ايه. فبجد لازم ناخد موقف ولازم نعمل وقفه علشان الموضوع ده ينتهي. ما انا مش عايزه بقى كمان 5 سنين الموضوع يحصل تاني بس باسامي تانية وشخصيات تانية. عايزين نحل الموضوع من جذوره. فلازم كل واحد ياخد موقف مع نفسه. انت لازم تحترم نفسك.